الاخوان هذا هو الذكر اللي كان كينقب ليا الحمامات، انا عزلته عليهم دابا كما كتشوفوا، درت ليه هذا القفز هذا كبير مريح، المهم راه متيسع عنده على شي وقف كما كتشوفوا، راه بدا كيكتشف المكان. كان معدي لي عليهم الصراحة، خصوصا عندي واحد الفريخ صغيور وترى نقبوا ليا من المزيان، تكرفص لي عليه الراس ديالو كاع نتفو. المهم دابا هو كيكتشف البلاصة مزيان، يعني تيعرف السطح وداك الشيء، يلاه مع باقي لا شريتو جديد يعرف البلاصة، وهو دابا كيكتشف. وهذه الدجاجة ديالي والفروج اللي اليوم داروا اول بيضة، اليوم هاد الدجاجة الكحله وبيضت لي اول بيضة. هذاك الفروج شريته صغير، هذوك الفراج ديال اللي كيكونوا كيتباعوا في الزنقة، هذه اللي شريتها بواحد 20 درهم، كانت كبيرة شوية. والمهم هادشي اللي كاين الخوت، شكرا على المتابعة ورايكم في التعليقات، وكي جاتو السجنه ديالو واش مزيانه ولا ما مزياناش. والمهم دائما الجديد معكم، تحياتي لكم، كان معكم عبد الصمد من صفحة عش الحمام، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله أصدقائي صديقتي، شكرا على المتابعة.